اهلا وسهلا ومرحبا بكم حبايبي متتبعي القناه، مرحبا بكم في قناتي، قناة ناديه officielle. اش اخبار المتتبعين ديالي؟ نتمنى تكونوا بخير. وكيف ما قلت لكم انا حابة نشارك معكم اي حاجة. اول حاجة غادي نشارك معكم الطريق اللي درت من مراكش لمدينتي اللي هي زاوية الشيخ. المهم اول حاجة دزنا منها، اول مدينة هي مدينة تملالت. هذه هي المدينة تملالت كيف ما كتشوفوا. ثاني مدينة هي قلعه سراغنة، كيف كتشوفوا الطاكسيات زرق. من بعد كندوزو على واد العبيد، هنا استراحة اللي بغى ياكل. المهم كاينه الماكلة بنينه في la station ولا في la ville. عاد كندوزو على ولاد موسى، ولاد عياد، ولاد مبارك. صافي وكندوزو على بني ملال، ما بقى والو غادي نوصلوا لمدينتي. وكيف ما كتشوفوا هنا حدا المحطة كاينين دوك les palmiers، كيف ما كتشوفوا منظر رائع غزال. وصافي غادي قربنا نوصلوا. كيف ما كتشوفوا الطاكسيات صفر اللي كاينين في بني ملال. صراحة حنا غادي نقربوا للطبيعة، كتشوفوا المناظر كلشي خضوره تبارك الله. وهذه مدينة قصبة تادله، كندوزو عليها حتى هي، وهي فيها واحد التعريجه معروفة تما بواحد التعريجه، صورتها لكن ما بانت لياش مزيان. وصافي دابا غادي نشدو الطريق للمدينة ديالي. صافي وصلنا لمدينتي اللي هي مدينة زاوية الشيخ، وصلنا على خير الحمد لله. وصلنا وتغدينا وارتحيت واحد شوية. من بعد ما ارتحيت نتقاديت واحد الرغيف اولا مسمنات معمرات، انا غنقادهم معكم تيجيو رائعين رائعين مقرمشين واعرين. عندي هنايا الدقيق الفرص والفينو، قد الفينو قد الدقيق ديال الفرص. كندير فيهم واحد الخماره حمراء وكنزيد فيهم شي شويش ديال الملحة وكنعجنهم بالماء دافي. صافي هادشي اللي كندير فيه. كما كتشوفوا انا العجينة كنجريها بدقة وحده، ما كنبقاش نزيد الماء كل خطره. وصافي خص العجينة تكون رخوه. كندير العجين كويرات صغيورين كيف ما كتشوفوا، غادي نديرهم في الطبسيل وغادي نغطيهم papier alimentaire ونخليهم يرتاحوا شوية. ضروري ما ترتاح لينا العجين على الاقل واحد نص ساعة. عندنا هنايا البصله الخضراء هي اللي كناخذ. عندنا البصله الخضراء هنا موجودة الحمد لله، تتكون بنينه بنينه بزاف. صافي كنقرطها تنفرمها، اولا ما عندكمش البصله خضاريه ديروا غير البصله عادية. كندير عليه مليحة وابزار وزويته بلديه والكمون. صافي هادشي اللي كندير فيه وما كنشحرو ما والو. وغادي ناخذ شوية ديال المعدنوس. المهم انا المعدنوس كنكثرو فيه، المعدنوس بوحدو ما كنديرش القزبر. صافي وكنفرمو حتى هو وغادي نزيدو معاه. ما نقولش لكم واحد le goût كيعطيات المعدنوس في فات الحشو هذا تيكون بنين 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 بلا شحمه بلا والو. كناخذ واحد الكويره ديال العجين وغادي نبسطها مزيان مزيان بيديا. كيف ما كتشوفوا حتى تبان لينا الرخامه، تنبسطهم انا مزيان حتى تتولي رقيقه بزاف كي شي ورقة. صافي وكندير الحشو فيها. وهنايا غادي نوريكم الدقيق اللي كندير فيه. هنايا كندير الدقيق ديال الفينو وديال الفرص. دائما كنخلط الفينو والفرص كيعطيني واحد القرمشه في المسمن بنينه بزاف تيجي زوين. صافي وكنتنيها على 4. وكنحطها. غادي ناخذ هنا واحد كره العجين وحده اخرى وغادي نبسطها حتى هي مزيان مزيان مزيان، وغادي نحط فوق منها ديك الاولى اللي درنا. انا كندير وحده وسط وحده. تنبقى ندير وحده وحده حتى تنكملهم كاع صافي وكنحطهم. ودابا غادي ندوز باش نقرصهم. التكريصه ديالهم ما غاديش نقرصهم بزاف بزاف بزاف، غادي نخليهم شي شويش طالعين. غادي ندهن اللاطه ديال الفران وغادي نحطهم فيها. المهم انا ما تتقلاوش في الزيت، غادي نديروهم في الفران. واحد القرمشه كتكون في الفران تيجي بنين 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 بزاف. وانا ما كنديرش هنايا الزيت بزاف، غير كندير غير اللاطه كندهنها وكندهن المسمنه هكايا من الفوق بيدياتي. وغادي ندير نفس الحاجة، غير هما ما غاديش يكونوا عامرين، غادي يكونوا خاويين. درت هنا مسمن عامر ومسمن ما فيه والو، حتى هو نفس الطريقة، وحده وسط وحده. ودائما انا كندير الدقيق وسط منهم، لا حقاش الدقيق هو اللي تيخلي لي واحد القرمشه كتكون في المسمن. يا سلام. كناخذ واحد البيضة اولا الصفر ديال البيض وكنزيد عليه الخل باش تحيد ديك الصفوره ديال البيض، وكندهن به دوك المسمنات. وكندردر انا فوق منهم عندي هنايا زريعه الشمس والسانوج وزريعه الكتان، حتى هي تيعطي واحد القرمشه بنينه. وغادي ندخلهم للفران direct لانهم ما تيحتاجوش يخمروا. صافي خرجت دوك المسمنات من الفران. المهم ما كياخذوش وقت كثير في الفران، تيكون الفران déjà سخون، كندخلهم دغيا كيتحمروا كنخرجهم. انا الصراحة غير لاحظت واحد الحاجة، ما عرفتش علاش الناس كيديروا abonner وكيحيدوا les abonnés، ما عرفتش علاش. المهم انا اللي درت لشي حد abonner كنخليها ما كنحيدهاش، سواء تفرجت في الفيديو ديالو او لا ما تفرجتش فيه، abonner كنخليها، وكله ضميره. حاولوا تجربوا هاد المسمنات هادو، تيجيو مقرمشين، تيجيو رائعين، وغادي ينفعوكم في هاد رمضان ان شاء الله. اللهم بلغنا رمضان ونحن في احسن حال. الفيديو ديال اليوم كمل، نتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله. الى اللقاء، بسلامه.